اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه قبل ما اقول لكم على هذا الموضوع احب اوضح كليرلي ان الانترنال ميديسن والسي ام اي، كل الكارديولوجي، الشيست، اندوكراين، هيماتولوجي، روماتولوجي، نفرولوجي، اسيد بيز، وجميع حوالي 300 فيديو للسي ام اي او اكتر، وبنزود فيها، متاحه مجانا في الموقع الجديد اللي هو midlearn.academy www.midlearn.academy. اللي حاصل فيه ناس بتدخل يقول له انرول، يبقى مضطرب. you have to enroll، هو فري، هو مجاني، بس you have to type your name وايميل. هو ده الانرولمنت في بروسيس بتتم هو، لكن الى البرنامج حطه فري جميع فروع الكارديولوجي، ومعاها ليكتشر نوتس بتاعتها البي دي اف فايلز، معاها الريسنت ادفانسز، معاها سم كويشنز لطيفه وكويزز. فكل ده موجود عندنا النهارده في midlearn.academy، وافضل بكتير وادخلوا شوفوا الجزئين دول الرئيسيين اللي هم معظم اليوتيوب كانوا، اللي هو الانترنال ميديسن بلس السي ام اي، هتلاقيهم موجودين. ادخلوا لهم بالسلامه، و you have to enroll if you didn't put your name والايميل وعملت enrollment مش هتقدروا تشوفوا الفيديوهات، عشان ابقى واضح. فلكن هي موجوده مكتوب عليها فري، وهي فري فعلا، الانترنال ميديسن والسي ام اي. دلوقتي في موضوعات كثيره جدا موجوده برضو متفرقه وموضوعه، حبيت اتابعكم بايه اللي موجود، لان اليوتيوب ما كانتش بتبقى موضحه كل حاجه في التقسيمه بتاعتها. هنا تقسيماتنا واضحه، وعندنا كورس كامل اسمه كلينيكال دايجنوزس، في موضوعات لذيذه جدا، شيست بين، ابدومينال بين، رينال ستونز الى اخره، رينال كوليك. ومن خلال اسئله معينه بيت سايد دايجنوز، وانت قاعد جنب العيان، او حضرتك قاعده جنب العيان، بنسال كام سؤال، 5 6 7 اسئله، بنقدر نوصل من خلالها لبريليمينري دايجنوزس، نوجه الحاله. فالكورس لطيف جدا، وفي حاجات كتيره جدا انا بعرضها فيه برضو مجاني، منها اتفضلوا ادخلوا دلوقتي اتفرجوا على الشيست بين افيلابل للبريفيو، لاي حد يدخل بس يدوس اللينك اللي تحت الفيديو اللي انا هضعها، او في اول كومنت موجود فبتاع ميدليرن، فهنلاقي لينك معينه هندخل عليها على هذا الفيديو لمشاهدته ومتابعته، لانه موضوع مهم جدا، وهتابعكم بكل الموضوعات المهمه في الكلينيكال دايجنوز، وانتوا تقدروا تدخلوا تشوفوا بعضها برضك. فاهلا بيكم دائما، والى اللقاء مع موضوعات اخرى جديده، سواء في اليوتيوب او داخل الدوت اكاديمي. وزي ما باكد الانترنال ميديسن بفروعها، باستثناء النيورو، عشان ابقى واضح، موجوده متاحه، كل الفروع موجوده متاحه مجاني، but you need to enroll هي والسي ام اي. واهلا بيكم، اضغطوا على اللينك دلوقتي وادخلوا اتفرجوا على النظام الجديد في midlearn.academy، واهلا بيكم دائما معنا. شكرا جزيلا، باي باي.